مرحبا، كيفكن؟ اليوم رح نعمل Caesar salad. أول شي أنا عندي هون التوست، قطعته مكعبات بهيدا الشكل وزدت عليه رشة زيت وملعقة أوريجانو، وهلأ بحطهم بالفرن ليتحمصوا، وهيدا هو شكلهم من بعد ما خلصوا. وهون عندي الدجاج قطعته بهذا الشكل وعملته بالشوكة، وهلأ بزيد زيت زيتون ورشة ملح وبهار الدجاج أو أي نوع بهار انتو بتحبوه، وبحطهم بالفرن ليستوي عند الدجاج. وهلأ بدي أحضر ال dressing أو الصوص. أول شي حطيت كباية لبن، وهلأ بزيد 3 معالق كبار من الطحينة وعصرة حامضة وحصين توم وملعقة خل صغيرة وخردل ورشة ملح، وآخر شي بضيف رشة أوريجانو. وهون فرمت الخس، وهلأ بزيد التوست اللي حمصته والدجاج والجبنة مع الصوص، وهيدي هي النتيجة النهائية لوصفة اليوم. وصفة سهلة وطيبة وصحية، وخاصة يلي حابين ينزلوا وزن أو عم بيعملوا دايت. وما تنسوا تعملولنا like، subscribe للصفحة عشان يوصلكم كل جديد.